القرى بيفهموا أو بيتعاملوا مع الأمراض الجلدية على إنها نوع من أنواع الحسد أو السحر، وبالتالي بيتوجهوا للشيوخ أو للدجالين عشان يفكوا العمل أو السحر ده. بنشوف الحكاية دي كتير في الأمراض المزمنة زي الثعلبة والصدفية. احنا في ليو فارما مؤمنين ومقتنعين بأن الحق في الصحة لازم يكون متاح لكل فئات المجتمع. إلى جانب توفير أدوية بجودة عالمية لكل المرضى المصريين، فكرنا ازاي ممكن نساعد المريض الغير قادر واللي عنده صعوبة في الحصول على خدمات علاجية لائقة. ومن هنا جت مبادرة جدي العزيز. التحدي الرئيسي اللي بيواجهنا لما نيجي نصمم مشروع زي ده هو ازاي ان احنا نعمل تدخل يكون من ناحيه بيحقق نتيجه مباشره وفايده مباشره للمجتمع المعني لحاجه هم محتاجينها بشكل واضح، ومن الناحيه الثانيه ان يكون مستدام، يعني ان يكون تاثيره مستمر مع الناس دول حتى بعد نهايه الحمله وبعد الحمله ما تنتهي. وعشان كده الحقيقه احنا لما جينا صممنا المشروع ده عملناه بحيث ان هو يبقى فيه الجزء الاولاني عباره عن تاون هول ميتنج او جلسه تحاور او جلسه نقاش مجتمعي بتتم في القريه او في المركز او في المدينه اللي احنا مستهدفينها، بيكون مفتوح لاي حد من المجتمع ان هو يحضره. طبعا بنستهدف بشكل رئيسي الامهات والسيدات في المجتمع ده، بس هو مفتوح لاي حد. بيبقى موجود فيه دكتور بيقدم عرض حضرناه بعد مراجعه مجموعه من الاخصائيين والاستشاريين في مجال الجلديه، علشان نعرض في الاخر معلومات بشكل مبسط جدا بيعتمد على الصور وبيعتمد على شرح بسيط قوي يوضح للناس اهم الرسائل التوعويه اللي مهم انها توصل لهم. وبعد كده بيقدروا يسالوا اسئله للاخصائي بشكل مباشر، وبيقدروا يستفيدوا من تجارب بعض ويعرضوا بشكل واضح وما فيهوش اي احراج المشاكل اللي بتواجههم ويسمعوا رد الاطباء عليه. اليوم الثاني بيبقى فيها العيادات، والعيادات الحقيقه الفكره فيها ان هي مش مجرد قافله بتروح وبيقدم خدمات وبتمشي، لا هي عياده فيها دكتور او دكتوره بيقدم الخدمات سواء كانت من خلال كشف، من خلال تشخيص، او من خلال تقديم خدمه او علاج او دواء او غيره، وفي بعض الحالات حتى ان هو يعالج الشخص في العياده نفسها. وبيبقى فيه بعد كده متابعه من خلال مجموعه من المتطوعين، من الاطباء الامتياز، من طلبه الطب، من الدكاتره الاخصائيين اللي بيتابعوا معاهم بعد كده على الحاله بعديها بشهور لغايه لما يقدروا ان هم يتاكدوا انه فعلا العلاج جاب نتيجه وانه كان فعال. عشان في ليو فارما كنا حريصين ان حمله جلدي العزيز توصل لمستحقيها، اختيار الاماكن والمحافظات كان مهم جدا بالنسبه لنا. اختيارنا بنيناه على احصائيات كتير مهمه وحديثه، اهمها الكثافه السكانيه وعدد المستشفيات والعيادات اللي بتقدم خدمات طبيه للامراض الجلديه. نتائج الاحصائيات دي قالت لنا ان محافظات المنيا والغربيه فيهم اكبر كثافه سكانيه مقارنه بالمنشآت العلاجيه. من اهم عوامل نجاح مشروع زي جلدي العزيز ان يكون بيحصل وبيتخطط بمشاركه القطاعات المختلفه اللي هم زي ما بيسموه مالتي سيكتوريال، وده اللي كنا حريصين عليه جدا في من اول خطوه خالص، من اول التخطيط والانيشيتيف اللي جت من شركه ليو فارما، ودي شركه عاملها في قطاع الصحه في مصر. وبعد كده التخطيط تم من خلال شركه شمسيه اداره الانظمه الصحيه، ودي شركه خاصه برضو متخصصه في انظام في تخطيط واداره الانظمه الصحيه. وبعد كده في التنفيذ كنا حريصين ان احنا نشرك الجمعيه المصريه للانظمه الصحيه كممثله على المجتمع المدني في التنفيذ على المستوى الناشونال او على المستوى القومي. وبعد كده على المستوى المحلي كان مهم جدا بالنسبه لنا ان يكون موجود وحاضر في التنفيذ الجمعيات الاهليه المحليه الموجوده على الارض اللي لامسه احتياجات الناس، والمسؤولين المحليين اللي هم دول اكتر ناس لامسين التحديات اللي المجتمع بيقابلها والمشاكل اللي المجتمع فيها. وكده نكون قدرنا نشرك القطاع الخاص، المجتمع المدني، المسؤولين في كل خطوات المشروع، وده كان شايفينه من اهم اسباب نجاح مشروع جلدي العزيز. اول محافظه بدانا شغل فيها كانت محافظه المنيا. كنا لسه بنستكشف الموضوع ومتشوقين نعرف يا ترى الناس هتستقبل ازاي الايفنت، هل هيتفاعلوا معانا بالاسئله في التاون هول ميتنج زي ما احنا متوقعين، هل هيجوا العياده باقبال كبير ولا امراض الجلديه مش هتبقى اولويه ليهم. بناء على كده قدرنا ان احنا نختار مركز ابو راس. البلد دي كان في مركز ابو راس نفسها، واخترنا قريه المحرس ودي كانت في مركز ملاوي. نزلنا قريه ابو راس، حضر الندوه 85 شخص، ولما بدانا الكشف اتفاجئنا بالعدد. الحمد لله عملنا 140 كشف بالمجان.
الجميل كان ان اولا الحضور السيدات كان كبير جدا. معظم الايفنت كان سيدات معاها اطفالها الصغيرين قاعدين بيسمعوا وكمان بيتجاوبوا باسئله كتيره جدا. زي ما توقعنا الناس فعلا كان عندها اسئله كتير عن امراض الجلديه ومش لاقي حد يجاوبها. وده ظهر اكتر في تاني يوم في الموبايل كلينيك. بدأت بقى كل أم تجيب أولادها وجوزها وقرايبها، وده ادانا دفعة كبيرة لباقي الإيفنتس والويفز القادمة. تاني محطة بالنسبة لنا كانت في كفر الزيات في الغربية. اليوم ده كان مطرة والجو كان صعب جدا، كان بداية دخول الشتاء في مصر. مع ذلك كان الحضور في التاون هول ميتنج حوالي 20 شخص جم رغم الظروف الصعبة دي وتجاوبوا معانا جدا برضو. تاني يوم حضر عدد أكبر رغم ان الطريق كان متدمر تماما، من 120 شخص من اعمار مختلفه. برضو جاوبنا على اسئلتهم وقدمنا الكشف المجاني والادويه بالمجان. اشتغلنا مشروع جلد العزيز في محافظه الغربيه في مركزين 2، مركز كفر الزيات وده اشتغلنا فيه في قريه اكوا الحصه، ومركز الصنطه وده اشتغلنا فيه في قريه كفر كلا البيت. واحنا بنختار المركزين دول كنا حريصين ان احنا نحقق نقطتين 2. النقطه الاولى ان الحاله الماديه والحاله الاجتماعيه في المركزين دول كانت منخفضه، وده كان بيخلي الناس ما تكشفش عن الامراض الجلديه اللي بتحصل لها ولا تاخد علاج ولا انها تقدر تتابع الامراض دي. النقطه الثانيه هي الثقافه بتاع الناس دي واللي كانت بتعتبر ان الامراض الجلديه زي اي حاجه تظهر في الجلد او تساقط الشعر وما الى ذلك من الامراض ان هي حاجه رفاهيه، وان احنا لا اللي هو مش لازم نكشف والكلام ده كله. وقدرنا في نهايه البروجكت ان احنا نحل النقطتين دول، من اننا نوفر للناس كشف وعلاج ومتابعه ونقدر نوصل بيهم لتحسن، والنقطه الثانيه اللي هي اننا نغير ثقافه الناس دي واننا ازاي نوصل لهم ان الامراض الجلديه دي حاجه مهمه واننا لازم نكشف وناخد علاج لحد ما تخف. تاني محطة لينا اللي هي كانت تاني محطة لينا في المنيا، بس هو كان تالت ايفنت. كان اخترنا قرية المحرس في مركز ملاوي، والتاني مرة محافظة المنيا فاجئتنا بالعدد والإقبال والاهتمام الكبير. حضر الندوة 120 شخص، رجال بقى وسيدات وأطفال وجميع الأعمار، والعيادة وصلنا فيها ل 200 شخص واستمرت لساعات طويلة على مدار اليوم. وكالعادة برضو كان الإقبال والاهتمام كبير. رجعنا بقى لآخر إيفنت لينا كان في محافظة الغربية. اخترنا نشتغل في مركز يبقى نسبيا أكبر بيتارجت أو في عدد سكان أكبر. اخترنا قرية كفر كلا الباب في مركز الصنطة. الإيفنت ده كان واخد شكل إن هو بقى مسك ختام المشروع بالنسبة لنا. اشتغلنا العيادة والمحاضرات على مدار اليومين، وحضر على مدار اليومين 85 شخص الندوة، وأكتر من 230 هو كانوا تحديدا 230 شخص حضروا معانا العيادة وجاوبنا على كل أسئلتهم. وكان في حالات عندها مرض زي صدفية وأمراض كتيرة مستعصية وتم توفير العلاج والحقن ليها أثناء العيادة. ملخص بقى كل الفور ايفنتس دي ان احنا طلعنا بحوالي 100 شخص محتاجين فولو اب. بعد حالات العياده واجهنا مشكله ان احنا ما كناش لاقيين بعض حالات الناس بتوع الفولو اب. بدانا ننزل القريه تاني وندور على الاشخاص بتوع اصحاب الحالات دول. قدرنا ان احنا نتغلب على ده بان احنا نزلنا القرى وسالنا على الناس دولت، والحمد لله الناس ساعدونا ان احنا نقدر نوصل لهم، وبالتالي قدرنا نوفر لهم الخدمه اللي احنا جايين عشانها. وكنا بنرجع للدكاتره تاني المتخصصين نسال لو في حاله عندها مشكله، والناس نفسها كمان كانت متفاجئه ان احنا نزلنا تاني وشافونا ومهتمين بحالاتهم، وده هيخلينا نفضل متابعين معاهم ان شاء الله لغايه منتصف شهر 2 لغايه ما نطمن ان كل الحالات دي تم شفائها على خير. في المحافظتين اللي اشتغلنا فيهم مشروع جلد العزيز حضر معانا اكتر من 300 شخص للندوات، وانجزنا اكتر من 700 حاله كشف مجاني، وعملنا اكتر من 100 حاله متابعه على مدار 4 شهور اشتغل فيهم المشروع. نجاح مبادره جلد العزيز شفناه في حاجات كتير، اهمها هي قدره المبادره الوصول لاهالينا في اماكن يمكن كتير في مصر ما يعرفش عنها حاجه، ونجحنا في اننا نساعدهم ببرنامج متكامل لصحه الجلد مش مجرد قافله طبيه، وده خلانا في ليو فارما فخورين اننا قدرنا نعمل فرق حقيقي في حالتهم الصحيه، واللي بنلمسه من خلال متابعه فريق المبادره ليهم لغايه النهارده. والهدف من ده هو ان احنا ندي خدمات متكامله فيما يخص صحه الجلد تحقق للناس دول حقهم في الصحه.